السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا عوار وآيت النوري. نقولوا باللي الناس هذو فشلوا ما فشلوش، نقولوا منير دبيشي فشل ما فشلش، نقولوا باللي جايز بزاف ما فشلش. قنعوهم خويا، جابوا الوثائق تاعهم والادلة راهم في الفرونس 24، والدليل تاع عوار راه عند كمال مهدي. هذه بالتالي كاع نقولها لكم، هذه كاع بالتالي نقولها لكم. حب هنا وحبس. من هو الذي يريد ابعاد، لا يريد هذا اللاعبين في جلبهم من اجل عيون لاعبين اكاديمية اكذوبه الاعلام. لا يريد جلب هذا اللاعبين. من هو؟ وانتم تعرفوه مليح، انتم كاع تعرفوه مليح، تعرفوه كاع مليح وتعرفوه شي كاين، وخاصة بعض الإعلاميين. والله لا حرام عليكم، حرام عليكم، خاطر لما ماشي باغيين تهضروا الحقيقة. كاين زوج برك، كاين زوج اللي كانوا يهضروا وينبهوا كلش، كاين زوج تاع الناس، كاين محمود قندوز وكاين شوبير ديزاد. هذا مكان من نهار الاول كنا نهضروا، خاطر نهار اللي حنا بغيتو يكون في علمكم، حنا سرقنا باش يكون باش سرقنا التأهل، حنا سرقنا التأهل البوركينا فاسو، ما حقناش حنا نفوتو هذه ونحبس صحيح. Point mort، ماشي نقطة، ماشي pas mort، نقطة الموت، point mort. عاود نبداو نمشيو، رانا في نقطة الموت، رانا في نقطة الموت، رانا نمشو بلا boîte vitesse. راه يلاه la direction راحت تاع المنتخب الوطني، la direction راحت، مكاش la direction، خسرت ال volant يدور دور دور على الله، كاش درسه ولا تكذب. هذا مكان جيش جو تكذبوا علينا وجو تغلطوا فينا وكلش، ما تغلطوناش. الماتش يتعاود، غادي نقارعو، رانا نقارعو بالكذب. هذه هي عوار آيت النوري. من الذي يقف في طريق جلب المنتخب الوطني، جلبهم للمنتخب الوطني من اجل تعيين، من اجل ضخ دماء، لكن من اجل عيون لاعبين اكاديمية اكذوبه الاعلام، اكاديمية اكذوبه الاعلام، أكاديمية أكذوبة الإعلام. ناس يديروا كلش، الكل في الكل، الكل في الكل. هذه حقيقة رانا نقولوا فيها. سبحان الله، راكم غادي تجي قائمة ونشوفوا اللعابة، خطرة حبة زوج، حبة زوج، زوج. في جوان ثلاثة تاع بارادو les statistiques. هذا في الخطرة اللي فاتت ميريزيك حبه، وهذا الخطرة بالك زوج غادي يجيبوا واحد وقيله من اوروبا، هذا كنت باع بلا statut، ما عندوش تاع لاعب دولي، يجيبوه يديروا لاعب دولي، وال neuf تاعهم انا تاع بارادو لاعب دولي باش يبيعوه في المشتى ولا يبيعوه كيما ذاك. شو الحمد لله يا ربي، هذاك مجدل، هذاك تاع مديه، هذاك تعقلون اللي قلت لكم باللي غادي يجيبوه، يعني يجيب خونوه من المديه، هو منا من تيغني، خونوه من المديه وطرحوا عليه، قالوا له نجيبوك نديروك في l'équipe nationale لاعب دولي، بصح سني مبدئيا في بارادو، راح لعب في l'équipe nationale من بعد راح لبارادو. هذه من التالي وصرات، قلتها لكم قدام لا تصرا وصرات. راني نقول لكم شنو غادي يجيبوا لكم، راني نقول لكم شنو غادي يجيبوا لكم. تحوسوا ما تحوسوش علينا كيفاش نجيبوا لكم معلومة، غير المرضى اللي يبغوا يكذبونا، بصح حقيقة بعد تقعد وحدك تسيبها حقيقة. كان اللي خرج غير بارح راه يتبع، بارح راه يتبع فينا، يجي يكذبك ويجي مشي عارفك شا كنت تهدر من قبل، شا كنت تنبه من قبل باللي يا ودي رانا في الطريق العوجه، ما راناش ريشان. هذا المدرب تاع افريقيا الوسطى ما راش دينا للبر الامان، للبر الافراح، ما روحناش طريق الافراح، روحنا انا قاضبين طريق الاحزان. ايا بيعاودوها لكم. العقلية تاع النتائج الايجابيه. انا مانيش نلعب championnat، هذا منتخب وطني، ماهيش نادي تحسب له 35 مباراة بيطلع ال nationale un ولا بيطلع الى 35 مباراه، ويجيك سونغ في 9 ايام يقربعك ويروح يلعب coupe du monde، وانت تقعد تهضر لي على 35 مباراه. غير روح ديروا هذا المنتخب وطني، يلعبوا، تدخلوا تلعبوا في ال championnat مع الجزائر، في الجزائر، ال championnat تاع الجزائر. ايا ناقرو بلوزداد، اي premier ناقروها بلوزداد، سنايا راهم ملاح، ناقروهم. هذه هي كيما normalement. وهم يبحثون عن مخرج، يعني هذا البنادم، هذا المدرب تاع افريقيا الوسطى الذي يبحث عن مخرج لهذا الفشل، بل يريدون قفل هذا الملف نهائيا لنفس عيون صاحبها، فخططوا ومكروا والله ليس بالغافل. هذه نقول لكم، ربي ماهوش غافل عليكم، باش يكون على بالكم. ما زلتوا هذو أصحاب النفوس المريضة الطامعة الشجاعة. المهم ردهم في، باش يكون على بالكم، هذو الناس ما راه بيهم والو، ما بيهم لا منتخب وطني، ما بيهم حتى حاجة، بيهم الشكارة. الناس بيهم الأموال. راني قلت لكم بالك في عامين mais كانت شكون اللي يهدر؟ شكون اللي يهدر؟ شكون اللي يهدر؟ روح روح اقضب كتاب تاع 60، استغفر الله يا ربي، يقول لهم هنا راهم غالطين في كتاب تاع 60، يقول لهم راكم غالطين. والمدرب تاع افريقيا تاع الوسطى ما تقولوش راك غلط، عند بعض خونة منتخب، خونة الجزائر، عند هذا المهيشرين، هذو المهيشرين، هذو اللي تهيشروا، هذو هيشرهم هيشرتهم، تهيشروا ولاو هيشر من ال coupe d'Afrique، ومن بعد تهيشروا، هيشرهم مشاكره. شعب خرج من الكورونا لقاهم شاكرة دب، لمهم صابهم سرعه، لمهم دارهم كاع في جيبه. بالتالي مشاكره، وذاك بول باسينه وهذاك المخنث وهذيك العاهره، هذو كاع كيف كيف، كاع هذو كاع كيف كيف، هذو كاع في باسينه واحده. خالتي على تهدر هذاك، مش هذاك دحماني، راني نجبده دحمان، والله انا نستعرب به دحمان هذاك، نستعرب به، زربعكم كيما تبغوا. اي هذاك والله لا ذكي، ذكي هذاك، انسان ذكي، انسان ذكي، عرف كيفاش. كان في بالي هذا كان جابد غير من بعيد ويشوف، كان جابد غير من بعيد ويشوف. هذاك مخنث، تعقلوا عليه ما تعقلوش في رمضان مش هذاك، هذا كيسموه هذا دحمان، ولا يقول لهم يا سوف منا عندما تظهر الكلاب، عندما تظهر الاسود الكلاب تهرب منا، واحد الصوالح يدير فيهم. هذاك المخنث قال لهم جماعة دحمان راه يحلف، راهي قريبه. انت تهضر المصداقيه، ارتيتا، انت تهضر المصداقيه، تامن في واحد يقول لكم مجلس الامه، انت اش دخل مجلس الامه؟ يعني ما فقتوش، ما فقتوش، ما فقتوش. هذاك مشاكره تبعوا فيه، كنت تقول له تسلل hors-jeu يامن جواره، تقول له تسلل hors-jeu يامن، تقول له بلي كاين تسلل hors-jeu رانا جايبينهم يامنوا. انتم ما نعرف، انتم امشوا كيما راكم، امشوا، راكم هاك وراكم هاك وراكم في الطريق الصحيح، راكم في الطريق الصحيح، الطريق الصحيح تاع نافق مظلم، تاع نافق مظلم. انا نقولها لكم، شيطانه دخلتوا روحتوا الكذب اكثر من الصح. يا ويزيد يدلك ها، يقول لك رانا نقارعوا، ربي يقلبوا دروك، راهم يقلبوا باللي الشعب الجزائري يثور على عوار وعلى ايت نوري. ما عيط لهمش، راهي الحقيقة عند فرونس 24. حق واحد قال لي قندوز درب هذا المدرب تاع افريقيا الوسطى تاعكم في رانسيك باري، دربه catégorie فات عنده، هاقول له يهدر عليها يجبدها، قول له يجبده، فات عنده قندوز. دربه في راسينغ باري، كان قاضب الاكاديمية تاع راسينغ باري. تهدر نتاع على قندوز اليوم. بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو، وان شاء الله معاكم ديما بجديد، و abonnez معنا. صحيتو خاوتي.